عسلامة ومرحبا بكم الناس كل فيديو جديد. الفيديو نتاع اليوم باش يكون اول حلقة من سلسلة tendances musique tunisienne، وين في السلسلة هذه باش نعطيكم احسن 10 اغاني موجودين كل شهر. الفيديو نتاع اليوم اخترنا لكم احسن 10 اغاني حسب الفيوات، حسب الاغاني اللي هبطوا اما في اخر اوت والا في سبتمبر. ولكن قبل ما نبداو الفيديو حبيت نقول لكم هبطت فيديو على اسطول الصمود العالمي، حكيت فيه بالقدا على الحركة الانسانية هذه، ولكن يوتيوب كما العادة اي حاجة داعمه للقضية ما يدعمهاش. الفيديو تلقاو تحت الفيديو هذايا، نتمنى كان تشوفوا، ما تنساوش ال like وال share. بابا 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 معروفين عفا تا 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 ذوبوا قدامي شوكلاتا تا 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 خرمة لي صلح. تغطس في بحر ولا تغرق وتشرب الموجة في غريق ونتاع زبيش بيضايع مامش ويحلم ويفسي ويزبزب علينا شنفيقو ربك مفيك وقلبك منيك وطالع. وهاني نحاول تعبنا فيها الدولة نجحنا من السنة الأولى مازلت نحاول قصة كفاح مطولة خليني بروحي. لعيالي وبار ميمتي، شكون اللي يعرف قيمتي؟ شكون اللي يحس بضيقتي؟ شكون اللي محل الكون ستوري وكتيبي. كان حتى البال طالبين ما نحبوش نعيشو عالقين بينا وفضا معلقين مركنا حتى تمثال ريحو ما تحركش بال بس وشي بيها لا حفظ الخطر، قديش من فترة صعيبة ندق الباب نلقى كان العور، قديش من صاحب عشاق قديش من كلب غدر، كل مرة دوسي كل مرة تلقينا في خبر. انا كنت فايدة شكون قال لي بدل الجو، ساعات العباد تشوفها كان كي طفي الضو، صاي فرغت قلبي كنت مريض شكون اللي داواني داواني مخي صاحبي كيما مرضني عباد لخلت قلبي. وناري ما تفاح اللي كان من صاحب وزمان مكتوب اللي بان ما دامنا نبات تحوم من دوره كل مكان ومحمار الكيسان خاف عظيم الشان والأحسن. الله يرحم عمر العبيد يلا لا ترحم. وين الحومة حدا ما بقى غربة وحبس الناس مورطة صافي ما من نورمال. اعمل كبوس ما تعلى العين على الحاجب كان كي تقف على راسك، كي تدخل domaine ال risque لازم تقرا حساب بياسك، مهما يدور معاك الديسك ما تضوي اهلك وناسك، كي يصدم عليك الفيسك obligé تلبس masque، obligé تلبس ماسك. وكيف انا عدت عليك ما رضيت نهار نبكيك وما تحكي لنا الاسباب، غايب لي كان في وسط كنينة توحشت اللي معاشرني سنيني واللي وعدني ما يخليني. انكسر مش نعمل يوغا برد دمي وانا لوج في نوتا، ربي يثبت الخوطة يبقى راسي الفوق ما تعطي لوتا، خليت حاجات متروكة ورجعت الحاجات كانت مبروكة عليا، سمعت حكاية مغلوطة.